السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ انا عمر عيسى، والتغيير الحقيقي بيبدأ من القلب. الانسان بطبيعته بيحب يفهم، يعني هو مش روبوت عايز يفهم وعايز يعرف الحياة ماشية ازاي وكده. فلما بيلاقي قدامه فكرة هو مش فاهمها او مش عارف يوصل منها لحاجة بيبدأ يجادل. المشكلة هنا بقى مش في الجدال، المشكلة في النية ورا الجدال. هل انا داخل النقاش وبتكلم عشان اوصل للحق، ولا داخل عشان ابين ان انا بس اللي صح والباقي كله غلط؟ النقاش الصح بيكسبك نقطة، بيكسبك فكر، خليك تشوف الزاوية اللي عمرك ما بصيت منها. انا يا صاحبي للمرجع الاساسي بتاعنا وهو الدين. والقرآن الكريم هنا ما رفضش الجدال، هو نظمه وقال جادلهم بالتي هي احسن. ما قالش بالتي هي حق بس. مش كفايه تكون فكرتك هي اللي صح، لا لازما كمان يكون اسلوبك كويس، في ذوق وفي تعامل حسن مع الناس، يعني عشان الناس تفهمك اصلا. الله تعالى برضه كمل وقال ومن الناس من يجادل في الله بغير علم. تتكلم وتجادل مش عشان توصل للحق، بل هي بتبقى اصلا نيتها الباطل. تجادل عشان تسمع، يعني الناس تبقى سامعاها عامله جدل وخلاص ودوشه حواليها، عشان يغلب مش عشان يوصل المعلومه. النبي صلى الله عليه وسلم قال كلام عظيم في الموضوع ده، قال انا زعيم ببيت في ربض الجنه لمن ترك المراء وان كان محقا. لو انت صح وقدامك واحد غلط بس الجدال ده هيولد كبر وهيولد ضغينه، سيبها لله، اتركها لله. الصمت ابلغ من 1000 كلمه. في الاخر يا صاحبي الجدال الحقيقي مش مع الناس، الجدال الحقيقي جوه نفسك، جواك انت. كل ما تكلم نفسك وتقول يمكن انا غلط، يمكن الحاجه دي احسن، يمكن انا او المفروض انا اتعلم ده النقاش اللي بجد بيوصلك لحاجه. الانسان الحقيقي يا صاحبي هو اللي بيكسب نفسه، لما نفسه تقول له خليك اناني وسيب الحق، وهو بيختار ان هو يختار الحق. ده يا صاحبي كده اللي بيجادل عشان يثبت نفسه عمره ما هيشوف الحقيقه، اما اللي بيجادل عشان يعرف الحقيقه عمره ما بيمشي فاضي خالص، وبيوصل دايما لحاجه صح. في حاجه انا اتعلمتها بصعوبه، يعني لما تبقى داخل النقاش حاسس ان هو هيسحب هدوءك، يعني انسحب منه بابتسامه كده لذيذه كده، اكسب نفسك. يعني كل معركه تستحق الحرب، ولكن كل حق يستحق الكلمه الطيبه منك. يعني من الاخر يا صاحبي ما تدخلش نقاش هتخسر فيه نفسك، مش مستاهله، فاهم؟ بس لو هتحارب حارب عشان كلمه حق. دايما فكر نفسك بالنية من النقاش ده كله ايه. فلما تتكلم بنية صافية تستعمل العلم والدين، ساعتها بس هتكون بتتكلم بالعقل وبتسمع بالقلب. احنا مش جايين نغير العالم، احنا جايين نسيب اثر. كان معاكم عمر عيسى، من القلب للاثر. السلام عليكم.